السلام عليكم، أهلا بكم في قناة سهلة وشهية. النهاردة هناخد مع بعض سورة النصر. هنبدأ الأول بقراءة السورة، وبعدين أشرح الغنن والمدود اللي فيها، أحكام التجويد كلمة كلمة، وبعدين أقرأها تاني أعيدها مرتين. وأهم شيء في الموضوع ده كله بكرر دايما إن يكون معانا قلم رصاص والمصحف تبعنا والكراسة جنبنا، عشان إذا في ملاحظات يبقى ندونها يعني. نبدأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ، الهمزة مرققة، الذال من الحروف اللسوية. بالله، الباء مكسورة، لازم نحقق الكسر فيها. ازاي؟ زي ما بنقول في القاعدة النورانية، با كسرة بي منقولش بالله أنا ما كسرت كويس هنا. أنا طبعا هقول لكم ايه هي الأخطاء الغلط اللي احنا دايما بنقوله واصلحه لكم. يعني طبعا مفيش ان انا مثلا بتكلم معاكم، ده يعتبر بس فيديو، فاي غلط مثلا بيعدي عليا، مثلا كنت لما بقعد مع التلاميذ تبعي وبصلح لهم الاخطاء، انا هاخد الاخطاء دي طبعا وهقولها واقول لكم ايه الصح، يعني الخطا اللي هم بيقولوه واقول لكم الصح يتقال ازاي، سواء في التفخيم والترقيق او في المدود او في الغنن. هنا احنا بنقول اعوذ. هنا في ناس بتقول اعوذ اعوذ، لا مش اعوذ. يبقى انا فخمت الهمزه، والهمزه من الحروف المرققه. اعوذ، ونطلع لساننا في ايه؟ في الذال، طرف اللسان يطلع في الذال، والذال من الحروف اللسويه. بالله، الباء نكسر كويس. بالله منش، لحد هنا وانا ايه؟ مرققه الحرف. نيجي عند الطاء نفخم، لساننا هيكون كله لفوق، طرف اللسان ووسط اللسان واقصى اللسان يبقى كله لفوق. من الشيء، لحد هنا مرقق لعند الياء. نيجي عند الطاء نقول من الشيء، طا نير. بعدين نكسر كويس، بعد ما نفخم الطاء نكسر كويس النون، وبعدين نقول نير. را، الراء هنا مفخمة لأنها مفتوحة، والراء دي ليها استثناءات، مرة تفخم ومرة ترقق على حسب الحركة اللي عليها. را، جيم. من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم. الباء هنا مكسورة، فاحنا لازم نحقق الكسر. نقولها ازاي؟ با كسرة بي منقولش بسم الله لا بي بسم. برضو نفس الشيء في الميم، لازم نحقق الكسر. مي مش مل بسم الله. هنا عند الميم وبعدين لفظ جلالة الله، اللام هنلاقي اللام هنا مرققة، مرة تنطق مرققة، مرة تنطق مفخمة. في الحالة دي هنا ليه نطقت مرققة؟ لأن الحرف اللي قبله مكسور، يعني الحركة اللي قبل لفظ جلالة الله نشوفها، إذا كانت مكسورة ترقق لام لفظ جلالة الله، وإذا كانت مفتوحة أو مضمومة زي مثال قال الله، عملنا إيه؟ فخمنا اللام بتاعت لفظ جلالة الله، قال الله. لكن هنا بسم الله، لا يبقى بتفرق، اللام بتفرق على حسب الحركة اللي قبلها. بسم الله الراء هنا مفتوحة، راء مفخمة، بس هي ليها كذا حالة تانية، إن شاء الله هنيجي ليها في شرح تاني. الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا، هنيجي عند إذا من الحروف اللسوية، الذال من الحروف اللسوية. جاء، أنا هو أديني ماشي معاكم واحدة واحدة، يعني بشرح لكم كلمة كلمة إيه الحكم فيها. جاء، عملنا إيه هنا؟ أولا الحرف المد ده، الألف ده حرف مد وقبله مفتوح. طبعا احنا عارفين المدود اللي هي ايه؟ الألف والواو والياء. طيب الألف الساكنة وقبلها مفتوح، الألف الساكنة يبقى المدود اللي هي ايه؟ يبقى الألف الساكنة وقبلها مفتوح، الواو الساكنة وقبلها مضموم،
الياء الساكنة وقبلها مكسور. يبقى احنا ليه انا بقول لكم خلي الكراسة جنبينا؟ يبقى انا عندي عشان نعرف ايه هي حروف المد، يبقى اثبتها عندي في ايه، ان انا ادونها عندي في الكراسة، اسجل الكلام اللي انا قلته دلوقتي. يبقى الحروف المد هي الالف الساكنة وقبلها مفتوح، الواو الساكنة وقبلها مضموم، والياء الساكنة وقبلها مكسور. طيب هنيجي هنا، احنا جه عندنا هنا حرف مد وقبله مفتوح. الشرط بقى امتى يمد الحرف ده؟ اذا جاء بعده همزة. طيب اي حرف مد شفتي واو او ياء او الف واتى بعده همزة هيمد 4 حركات. وفي حالتين للمد، في مد متصل ومد ايه منفصل. اللي قدامنا دلوقتي مد متصل. ليه؟ ايه السبب انه مد متصل؟ لان الحرف المد ده اتى والهمزة الاتنين جم في كلمة واحدة. فاذا شفنا كده ان الحرف المد جه هو والهمزة في كلمة واحدة سمي مد متصل ويمد 4 حركات. يبقى نقولها ازاي؟ جاء 4 حركات. نصر الله، نص، نا نرقق، لان في ناس تنطقها نا لا، عشان الصاد اللي بعدها مفخمة فاحنا بنفخم النون، ده غلط. النون مرققة والصاد مفخمة. نصر الله، نصر، نصر الله والفتح. هنا الله طبعا زي ما قلت لكم شرحت هنا ان اذا قبلها مكسور اللام ترقق، لكن هنا عشان قبلها مضموم، قبل اللام اللي هي لفظ جلال الله مضموم فتفخم. فاحنا بنقولها ازاي؟ نصر الله، رول يبقى اللام هنا مفخمة. نصر الله والفتح. ورأيت، هنقرأها بس مرة وبعدين نقرأ الآية رقم 2. إذا جاء نصر الله والفتح، إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت مش ورأيت، ورأيت غلط، هي مرققة، را مفخمة. ورأيت تن كأننا نقول ت نون تن، يبقى ما بنقولهاش ورأيت ناس، لا، ورأيتن ونغن عند النون. ليه؟ لأن احنا برضو نكتبها دي في الكراسة، النون إذا أتى النون عليها شدة، نون وعليها شدة، أو ميم وعليها شدة سمي حرف غنة مشدد ونغن فيها مقدار حركتين. يبقى ورأيت الناس، أي نون هنا في المصحف زي دي كده هنغن فيها عليها شدة اهي، أو ميم عليها شدة نغن فيها. ورأيت الناس يد احنا طبعا واخدين حروف القلقلة قبل كده شرحتها، الدال من حروف القلقلة، فاحنا ما نقولش يدخلون لا، يدخلون في دين الله. عندنا اهو اللام لفظ الله قبله مكسور فاحنا نرقق اللام. في دين الله نقف عند الفاء شوية عشان ما تتقلقلش. أفواجا نقرأها. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح، عملنا ايه هنا؟ الباء مشددة، لازم نعرف ان الباء دي اذا كانت مشددة او اي حرف مشدد معنى كده ان احنا بننطق حرفين، حرف ساكن ومتحرك، لازم ننطق الاثنين، ما نقولش فسبح اولا ما حققناش الكسر، وتاني حاجة ان انا ما نطقتش غير باء واحدة، لا هنا لازم نقول فسبح، اولا نطقت الشدة وكسرت كويس حققت الكسر. فهنقولها ازاي؟ فسبح والحاء ساكنة
يبقى نقف عليها شوية لأنها من حروف الهمس، مهموسة. فسبح يعني ايه همس؟ جريان نفس. انا مش محتاجة صوت، انا عايزة نفس بس، لان الحاء من الحروف الضعيفة وهي ساكنة فضعفت اكتر، فانا اديها الصفة عشان اقويها شوية عشان تظهر. ما اقولش فسبح بحمدك، ما بنتش خالص، ضعيفة وما سمعتهاش، لازم ابينها ان انا اديها صفة عشان اقويها. فانا اديتها الهمس ده، والهمس ده فيه ايه؟ جريان نفس. فسبح بحمدي ربك، الراء هنا مفخمة، الباء قلنا مشددة يعني ساكن ومتحرك، هما حرفين. ربك نقف عند السين برضو لأنه من حروف الهمس. واستغفره، نخلي بالنا نكسر كويس. واستغفره، في نكسر الفاء كويس. إنه، النون هنا من حرف غنة مشدد. كان توابا، إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. كده بكون خلصنا من شرح أحكام التجويد، الغنن والمدود والمخارج. هنبدأ نقرأها تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر النافي تجزيهم الجنة يا باني، تجزيهم الجنة. أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق، يا رب وحقق